هسه بعض الناس للأسف هذا الموديل الجديد، ابنه يعرفه مو آدمي، حشا اللي يسمع صوتي والجالسين، يريد يسوي آدمي بيمن بنات الناس. يصير؟ ما يصير. هذا بيا شرع، هذا بيا منطق. والله احنا عود قلنا يتزوج ويصير آدمي براس من؟ براس بنت الناس، مو عرض ناس هذا. هسه يجوز بعد ما تزوج طلعت عيونه، يجوز. شلون؟ يجوز من تزوج تخبل. لا، النبي يقول من جاءكم ترضونه دينه وخلقه فزوجوه. اقول لك، قل لي هذا الحديث بشقين هواي نسمعه بس ما نقف عليه. النبي شو يقول؟ من جاءكم ترضونه دينه، صايم مصلي، بعد وخلقه، لازم اثنيناتهن. هاي الواو واو العطف. اذا بس دين وما عنده اخلاق لا تزوجه. خليه يسمعون من خلال القناة. نعم، وانا مسؤول عن كلامي. هذا النبي ما ينطق عن الهوى. واذا عنده اخلاق وما عنده دين، النبي يقول لا تزوجه. لازم اثنيناتن يشتغلن. حاضر.